السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتنا إدريس عدوك النرجسي. النرجسي المرح. النرجسي المرح أكتر خفاء من النرجسي الخفي، يعني خفي وخفي خفي على خفائه. يعني نرجسي خطر جدا، أخطر بكتير في الخداع من النرجسي الخفي. الفكرة النهاردة من فيديو لدكتور رمني، وبالنسبة لي هي معلومة جديدة أول مرة أسمعها، فقلت لازم أوصلها لكم. قبل ما نبدأ، الناس اللي مش مشتركة معنا في القناة يا ريت تشرفنا وتشترك وتفعل الجرس، واللي يعجبوا الفيديو ديسلايك، واستنى تعليقاتكم. وعايزة أقول حاجة للناس اللي بتخاف يا عيني إنها تتقفش، فبتضطر تعمل تلغي اشتراكها في القناة، وبعدين لما ترجع المرة الجاية تروح مشتركة تاني. انا معرفش اذا كان ده يعني بيعمل مشكله في القناه ولا لا، بس اتقال لي انه في ناس اشتراكاتها بتتلغي تلقائي، فده من كتر ما انت بتخرجي وتدخلي، فانت بدل ما تلغي الاشتراك وترجعي ترجعيه تاني، الافضل ان انت تعملي ساين اوت من اليوتيوب نفسه. اخرجي، اعملي خروج من اليوتيوب من الاكونت بتاعك، وبعدين لما تيجي تاني تتفرجي اعملي ساين ان، فهتلاقي نفسك لسه مشتركه في القناه. لان الدخول والخروج كتير بيجي اليوتيوب ويروح لاغي الاشتراك بتاعك، ويفكر ان ده ايه، اللي هو نظام انه تخرجي وتدخلي تاني فيتحسب اشتراك جديد، وهكذا. فبيحسبونا بننصب عليهم، هم مش فاهمين حاجه هم مش عارفين ظروف ضحيه النرجسي. فالافضل ليك ان انت تعملي ساين اوت علشان ما يلغوش اشتراكك اصلا. وفي نفس الوقت كمان طبعا لو لغوا اشتراكك انا هزعل، لان انا يعني عدد الاشتراكات بيفرق في القناه وبيفرق في انتشارها، واحنا عايزين ننشر الوعي على قد ما نقدر. يعني كل ما القناه كبرت كل ما الناس كتير عرفت عن النرجسي، وكل ما الناس كتير قدرت تنقذ نفسها. طيب نيجي بقى نقول الموضوع بتاع النهارده. في ناس كتير جدا بتتساءل وتقول ايه، انا زوجي حبوب قوي ومش نكدي ومرح وبيحب الفسح والخروج ومش مكتئب زي ما انتوا بتقولوا على النرجسي، وبيعمل صمت عقابي. يعني هي بتقول ايه كده، هو مش مكتئب ومرح وحبوب ولطيف وجميل، بس بيعمل صمت عقابي او بيحقر وبيقلل مني وله تصرفات غريبه. هل ده نرجسي ولا لا؟ واحيانا بتكون عارفه ان هو نرجسي وعامله له الاختبار وتقول ايه، بس هو ينفع النرجسي يبقى مرح ولطيف؟ حتى انا لما اتسالت السؤال ده جاوبت اجابه غلط، قلت لهم لا مستحيل، ده هو عنده اكتئاب. اتضح ان انا غلط، وانه في حاجه اسمها النرجسي المرح، وده مصيبه سودة. هو احنا المرسوم في دماغنا ان النرجسية عبارة عن الغضب النرجسي والمشي على قشر بيض وممكن الضرب والشتيمة، لكن كل ده مش شرط انه يكون نرجسية. مش ده الشرط للنرجسية، لان كل الناس بيحصل منها غضب. احنا مش شرط يبقى غضب نرجسي، كل الناس ممكن تبقى، يعني بعض الرجال وخصوصا في الشرق بيبقوا عنيفين. مش شرط انه يكون يعني نرجسي، هو عنيف او هو عصبي او هو مش محترم مش مؤدب كده. لكن في درجات طبعا، الحكايه دي بتبقى عند كل الناس متفاوته. في ناس ما بتحصلش عندها خالص، في ناس بتحصل قليل، في ناس بتحصل كتير، في ناس شخصيات حديه، في شخصيات مختلفه. مش لازم يبقى نرجسي، لكن النرجسي عنده غضب نرجسي طبيعي. المهم ان اللي نقدر نشوفه ونقول هو ده نرجسي. اكتر حاجة تخلينا نقول هو ده نرجسي، الاحساس بالاستحقاق والبحث عن التقدير، وبعدين العلاقات الغير ناجحة، العلاقات القريبة الخاصة ما بتنجحش ابدا مع النرجسي. طبعا الاحساس بالاستحقاق اللي هو بيبقى حاسس ان انا استحق كل حاجة، واستحق اي حاجة، واستحق كل الاحترام، واستحق كل التقدير، واستحق ان انت تديني كل حاجة عندك، واستحق ورثك، واستحق شخصك، واستحق كل حاجة. فدي علامة كبيرة بتقول لا ده انت نرجسي، انا بستحق، وانا بيحب نفسه، اناني. هو مش مسألة بيحب نفسه، هو اناني، عايز كل حاجة ياخدها هو. كمان العلاقات الناجحة علامة مهمة جدا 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 بالنسبة للنرجسي. كمان الاحساس بالعظمة، وده بنشوفه طول ما النرجسي بيعظم في نفسه بشكل مباشر او غير مباشر. كل ده ممكن نشوفه من النرجسي وما نشوفش منه الغضب. في بعض النرجسيين ما عندهمش غضب نرجسي، لكن بيبقى فيه غضب. وطبعا عندهم غضب نرجسي، مش ما عندهمش، لكن
مش كلهم بيظهروا، الأغلبية العظمى بتظهره، لكن واحد بقى زي الأخينا المرح ده هقول لك غضبه بيبقى شكله إيه. وأنا قلت لكم قبل كده غضب النرجسي الخفي بيبقى شكله إيه. ممكن يكون نظرة ترعبك وتنططك وانت واقفة مكانك، ممكن يكون طريقة تعبيرات وشه من غير ما يتكلم ولا يعلي صوته، ممكن يقول كلمات تموتك من الخوف ومش تجرحك، تموتك من الغيظ وبدون ما يعلي صوته يعمل غضب النرجسي. وده غضب، لكن غضب والعياذ بالله مسموم، بيبقى ما بيخرجش بانفجارات زي التاني يقول اي كلام، لا ده بيعرف يقول كلمة تموتك وخلصنا على كده. المهم ان كمان الصمت العقابي ما هوش علامه لوحده، لانه في بعض الناس بتخاصم وبتطول قلبها اسود يعني مش شرط تبقى نرجسي، لكن في بعض النرجسيين قليل جدا منهم صمتهم العقابي بيبقى ايام قليله جدا. فتبقى انت محتاره هو صمت عقابي ولا هو ده نرجسي ولا هو مش نرجسي. المرح بقى هو ده اللي بيبقى بيحير الدنيا كده، تلاقي الغضب النرجسي بتاعه مختلف تماما، ما فيهوش زعيق وجعير وضرب والكلام ده كله، وبتلاقي كمان الصمت العقابي بتاعه قليل وقصير يوم او يومين، وبيكون شبه الخصام العادي، عشان كده هو بيبقى بيلخبط الضحيه. لكن هو اصلا شوف انا بقول لك الصمت العقابي بتاعه بيكون ايه يوم او يومين، خصام زي بقيه الناس، لكن هو اصلا حياته مع ضحيته بتكون عباره عن صمت عقابي، عباره عن صمت عقابي مش واضح ابدا. في حلقه هتنزل الاسبوع ده برضو باذن الله، لو كانت نزلت شوفوها، لو ما نزلتش هنزلها لكم بعد دي على طول. بتقول ايه اخطر انواع الصمت العقابي. الكلام ده مشروح فيها كويس قوي، اللي هو حياه النرجسي المرح الخفي المرح ده بتكون عباره عن صمت عقابي دائم، ما هو صامت طول الوقت، صامت مع الضحيه بتاعته. طيب تاني حاجه، النرجسي المرح بيستخدم كلمات المتعاطفه. يعني ازاي؟ يعني يا حبيبه قلبي، ايه يا روحي، يا حياتي، يا قلبي، يا عيوني، روح قلبي. بيستخدم الكلمات دي اللي احنا بنستخدمها احنا كمتعاطفه. انا لما بكلم اي حد بقول يا حبيبتي، يا عيوني اما احفادي ينادوني ينده لي اقول له عيني، يعني انت عيني يعني. دي احنا طبيعتنا، ربنا خلقنا كده. هو بقى بيستخدمها الكلمات دي مش من قلبه، احنا بنستخدمها من قلبنا، لكن هو بيستخدمها مش من قلبه وبتحسيها. المتعاطفه بالاخص بتحسها، تحس اذا كانت دي جايه من قلبه ولا جايه من حته تانية. هنا ده بيلخبط الناس اللي هي مش متعاطفه، ما عندهاش استبصار، بتتلخبط. واولهم الضحيه طبعا لو ما كانتش يا عيني، او حتى لو كانت متعاطفه وضاعت خلاص معاه. فهنا بقى خطورة النوع ده، لأنه هو مش بيتعرف بسهولة، مش بيتعرف أبدا. ممكن تعيشي معاه 50 سنة وما تعرفيش إنك انت عايشة مع نرجسي أو مع شخصية غير سوية، لأن أسلوبه وكلماته بتوحي إن هو شخص عطوف ومتعاطف برغم من وجود التعاظم والاستحقاق، إلا إنه بيخدع. من ضمن الحاجات اللي بتخدع فيه إنه بكاء كمان، تلاقيه يعني هو يعني بصي نسخة من المتعاطفة، ولكن تعاطف أسود، متعاطف خبيث، مدعي، مخادع، ممثل. اي حاجه تحصل يبكي، اي حاجه يعيط. اذا قفشتيه في حاجه وطلع غلطان ممكن يعيط لك ويقول لك انا بحبك. البكاء ده سببه ايه؟ سببه الضعف والخوف اللي هو مخبيه عنك. كمان هو ممكن يحصل له احباط شديد جدا اذا الناس ما ادتوش الاهتمام اللائق بيه، والاحباط ده ممكن يوصله للبكاء. هو بيكره الالتزام بأي حاجة، لكن بيخاف ما يلتزمش. يعني إذا لقى فرصة يكسر فيها قوانين من غير ما حد ياخد باله ولا تتمسك عليه هيعملها. يكسر قيم وقواعد وتقاليد من غير ما حد يعرف ومن غير ما يتفضح، هيكسر بدون أي ضمير. لو اتقفش يعيط، لو مثلا لقى حد مات يعيط عياط ما فيش بقى يعني بكى بعد كده. طبعا ليه؟ لأنه هو خايف، لأنه هو شايف إنه اللي مات ده مصيري أنا كمان، وبيجيله حالة رعب لو عرف إن حد مرض موت بيقعد يبكي. فده يا عيني اللي معاه هتعرفه إزاي.
طيب تالت حاجة، دايما تلاقيه يعرض المساعدة ودايما يقولك أنا معاكي وفي ظهرك وأي حاجة تعوزيها وهعملها لك وأول ما تحتاجيني هتلاقيني و كلام كتير، كلام حلو جدا. ساعة الجد أول ما تحتاجيه يختفي تماما، يا إما يتحجج لك بأي حجة قهرية من خياله طبعا عشان يحافظ على صورته. في نفس الوقت عمره ما هيقف جنبك لو هو أصلا مش جدع ولا شهم ولا عنده إمكانية يحل مشاكل ولا بيعرف يعمل أي حاجة في الحياة، فهيعمل لك كده، هيهرب. رابع حاجة خدي بالك بقى من ضمن علاماته إن هو ما بينساش المناسبات المهمة وبيجيب هدايا، وتلاقيه حافظ تاريخ ميلادك وعيد جوازكم ويوم ما تقابلتم، وبيحب يحتفل بالمناسبات دي ويجيب لك فيها هدايا، لكن دايما يذلك بحته ان هو بيجيب الهدايا دي، ودايما يتفخر قدام الناس ان هو صاحب واجب، يعني بيحلي صورته طبعا قدام الناس. ده بيخليكي برضو متلخبطه، ده هو بيحبني وبيجيب لي هدايا كتير وكريم مش مخليني عايزه حاجه، بس هو في نفس الوقت عمال بيقلل فيكي ويكسر في شخصيتك ويهدم ثقتك بنفسك، وعمال بياخد فلوسك، وعمال بيمنعك عن الناس ويمنعك عن اهلك. هو في كل اعمال النرجسي، الا انه ايه، البهجة بتاعته والمرح والانبساط والحفلات والرحلات كل دي بتغطي وبتخبي العيوب اللي هي القاتلة اللي هي مدمراكي وانت مش واخدة بالك. طبعا انت بتبقي متلخبطه، ما بتبقيش عارفه هو بيحبك ولا بيكرهك، لان هو شويه بيحبك ويجيب لك هدايا وشويه بينغص عليك عيشتك زي ما بيقولوا. هو عاطفي ولا شرير، لان هو شويه متعاطف مع اي حد واي حد يحب فيه ويطبطب عليه، وفي نفس الوقت ممكن يأذي اي حد برضو تاني قدامك، حد اضعف منه وانت بتشوفي ده في تصرفاته. ده بيعمل لك تشويش وتنافر معرفي، وبيخليكي عمرك ما تعرفي اذا كان هو فعلا مؤذي ولا لا. بتفضلي عايشه حياه طويله معاه عماله بتتاذي وبتمرضي وبيحصل لك بلاوي كتير وانت مش فاهمه في ايه، وتبقي متخيله ان العيب فيكي وان المشكله عندك انت. خامس حاجه، اذا حكيتي له تجربه مؤلمه مريتي بيها في يوم، في اي يوم يعني من ايامك، يعني بيسمع لك ويركز في كل التفاصيل، وبعد ما تخلصي كلام يبدأ حملة بقى ايه، تقليل معاناتك في التجربة اللي انت بتحكيها. يعني انت مريتي بيوم صعب، مريتي بمشكلة في يومك، تجربة مؤلمة، يقعد يسمع لك ويركز كويس قوي، وبعدين يبدأ بقى ايه، يقلل معاناتك في التجربة دي بكل قوته وبمنتهى المرح المستفز والاستهزاء، وبعدها لو احتاجتي مساعدته او مساندته هيهرب فورا. فهو هنا عمل لك ايه، سمعك واداكي ايحاء بان انت مسموعه وان انت مهمه، وبعد ما خلص طبعا عشان هو راجل يعني حنين وطيب وعطوف وسمعك، فلما يقول لك رايه بتتهزي ويبقى يطلعك انت غلطانه، فالحنين ده مش هيبقى مفتري ولا حاجه، ده اكيد انا الغلطانه، فبيهز ثقتك بنفسك وبيهدم شخصيتك. سادس حاجة، إذا واجهتيه بغلطة هو عملها مش هيتجاوب معاكي في الحوار أبدا، حتى يهرب أو يعمل لك جاس لايتنج، لكن ما يعملش غضب نرجسي بسهولة أبدا. عشان كده الحالات بتتلخبط، هو نرجسي ولا لا؟ ده ما بيعملش غضب نرجسي، ده عمره ما تنرفز، ده عمره ما مد إيده، ده عمره ما شتم، لكن هو بيعمل أسوأ من الغضب النرجسي بكتير. المشكلة العظيمة في النرجسي المرح ده ان هو مش بيبان له اي علامات حمراء تقول ان هو نرجسي في بداية العلاقة، عمره ما بيبان ولا بيتعرف الا اذا وقع القناع. امتى بيقع القناع؟ لو لقى بديل للوقود وانت اكتشفتي ان هو بيخون، او تبان ندلته في موقف صعب مريتي بيه. غير كده انت مش بتكوني عايشة حياة شبه طبيعية فيها، بتكوني عايشة حياة شبه طبيعية، لكن مش بتكوني عايشة حياة طبيعية. شبه طبيعية عشان فيها خروجات وسفريات واحتفالات، وعشان هو مش كئيب زي النرجسي العادي، وده بيلخبط جدا وبيخليكي دايما تلومي نفسك، لان هو معظم الوقت لطيف وانت بالتالي بتحسي ان انت اللي بتعملي المشاكل، وخصوصا هو دايما يقولك ان انت مش لاقي حاجه تنكدي بيها علينا، انت عايشه احسن عيشه، انت محدش بيعمل اللي انا بعمله، انا بخرجك وانا بحتفل بيكي وانا بجيب لك هدايا وانت انت نفسك بتشكي في نفسك، وانت عايشه للاسف بتصدقيه وبتكدبي نفسك، بتكدبي مشاعرك واحاسيسك. النرجسي ده المرح يعتبر نرجسي خفي مرح، يعني من أسوأ وأخطر النرجسيين من حيث الخداع. فالسؤال ده أنا كنت بتسأله بجاوب عنه غلط،
اتمنى ان انا كده بصلح غلطتي وتكونوا فهمتوا، الناس اللي معاها نرجسي مرح تبقى فاهمه. اشوفكم الحلقه الجايه باذن الله.